القوس والزراق وكتقول لي صاحب انا دواخني والله الا دواخني تاكوس ماكوس صاحبي مسقطش عليه. لا صاحبي هذاك تاكوس الزراق والله ما هو عرفت ولكن وحمو من تو ثقت بيكو وصدق خانا شرشمن ناركي كليد المنار افتح المنار انا نجيب لك المعنادين يا خوك الدبز معانا تحت تحت يلا كتعرفني ساحر انا اديت الواجب ديت له النص وبغيتيني نعمل كل شيء ايوا في الاخر انا اللي قتلته بالسيف وعلى بيد من نوصل راه كان عيقتل راشد انا كنلعب ديستانسيا ما تنساش يا با راشد انا ما تلومنيش حين تموت حين تموت تقولنيش علاش حيت قايم بالواجب انا فارع الطرح فهمتي شو ما تدور فيا وانا تجلس في الاخر انا اللي جبت وانا تجلس قلت القنطرة الاخرية هذاك تسنى بكوبريات هذاك تسنى طيب هذا الحصول هلا كيف جيتيني وكيف جيتيني بزاف
يلا بدا كيزلق وانا نزلق له ديك الساعه خلات له والو. صافا اسي والله تنحزق يما شديد شديد سكزان وسيادة ايوا كل واحد الاستراتيجية ديالو هو كيشير الرشيد مشى هادي مصطفى يلا احدانا هاي ساحرة صحر واخا صراحة ها جوج د ميليمتر اللي ناقصين راك داك ودكيت كلو هرقة كلو جوج د ميليمتر كلو هرقة هذه المرة تعرف ايه عندما تسكي قلت لك تغرق حرز دموي ديمون عندما اكرخ اي وكير هادي ما بقاش مصطفى اللي ما هو رجعت حتى انا وانا تبعته كتعرف افلات يا الشيخ كنتي تحتي بوحدك كسباتي اليوم على الخطبه عندك واحد عندك واحد الزهر عندك واحد الزهر كتعرف تحت معاك تايا انا كنكون ما تحتش معاك على لطيف شنو كنتي عاد تحمل على لطيف شنو كنتي عاد تسمع عندك الزهر الله يلا عندك الزهر انا تاو كيرا صاحبي انا بانت لي الطريق مزيان والله يلا شفت مصطفى نقز وانا نزعم تايا عرفت يا الشيخ ابنك عار عز عليا ما جاوبتوش ما بغيتش يجاوب ابنك عز عليا كنت عاد الشيخ شمولك انا عطيه واحد جواب عندك سكولار كنت عاد جاوب واحد جواب عم بكي كتعرف انا الجواب ديالي على الطرف الثاني عندك تمشي تقولها له الملعق كنت عاد نقول له اتينا هذا الحساب الديني ديالك وبقى لدالك خمسة دراهم عندك تقول له الملعق شوف شوف لا كي جيت كنصطافى قاو ديالك وقل لي برافو سكوت وقل لي برافو سكوت راه عيطو مسكين صافي كان عيط كنتي عاد تشوف بنات يلا تسنط وناد كيجري كيبكي ما كنتي عاد تعرف كاع شنو وقع يا والله ما كنتي عاد تعرف والو قال لك حساب ديني وتينا ما كتعرفش اودي قول له عندك الزهر عم معفق قول له ديك الرد راه هو الديني بصح
لا لا شوم ما تشربش المسكين. يلا يلا نساها الملعوق، يلا نساها اختي. صفعة كانت عتكون وعي ندم على شو ضرب. صاحبي ومشيتي بحالك، واخا انا اللي قتلت كنا تابعيناه بجوج سمحتي فيا. والله هذيك شي من اللعب نقال واحد، والله ماشي لعب.